يتعذر على بعض الناس اتخاذ قرارات خاصة برعايتهم بأنفسهم، إما بسبب تقدمهم في السن أو بسبب إعاقة تؤثر على قدرتهم على اتخاذ القرارات. كما أن بعض الأشخاص لا يعودون قادرين على تدبر أمورهم المالية أيضاً. يعالج قسم الوصاية في أنكات هذه القضايا، فهو يتخذ قرارات بشأن الطلبات المتعلقة بتعيين أوصياء ومدراء ماليين للأشخاص الذين لديهم إعاقة تحول دون قيامهم باتخاذ القرارات. إن ما يقرب من نصف الطلبات المقدمة إلى قسم الوصاية هي بشأن أشخاص مصابين بالخبل، وأكثر من 60% منها تتعلق بأشخاص فوق سن 65 عاماً من العمر. في السيناريو التالي تريد ستيفي أن تطلب أن تكون وصية على أختها لينا المصابة بالخبل، كما أنها تريد أن يتم تعيينها كمديرة مالية لأختها لكي تتمكن من إدارة شؤون لينا المالية والقانونية. وهي تعيش في شقة لوحدها. للينا أخت هي ستيفي، أصبحت قلقة بصورة متزايدة على عافية لينا، وهي تخشى من أن لينا لم تعد قادرة على أن تعتني بنفسها بدنياً ولا ذهنياً، وأنها لم تعد قادرة على تدبر الأمور المالية. كذلك حاولت ستيفي في الماضي أن تطلب موافقة لينا لاتخاذ القرارات القانونية والمالية بالنيابة عنها، لكن لينا رفضت ذلك، إذ أنها تقول إنها ما زالت تفعل ذلك منذ 50 سنة لوحدها، وإنها ما تزال قادرة على الاستمرار بذلك بنفسها. ستيفي لا توافق، لكنها لا تستطيع أن تفعل أكثر من هذا، في الوقت الذي يبدو أن أختها تتدبر الأمر. كان لدى ستيفي اعتقاد لبعض الوقت أن لينا مصابة بالخبل، لكنه لم يتم تشخيص إصابتها بالخبل لأنها كانت ترفض أن يفحصها الطبيب. عرفت ستيفي أن لينا بحاجة إلى رعاية بصورة متفرغة، لكن ستيفي لم تستطع فعل أي شيء بدون وجود إذن قانوني يتيح لها اتخاذ القرارات بالنيابة عن أختها. منذ عدة أسابيع وقعت لينا على الأرض في بيتها، وانتهى بها الأمر في المستشفى. قال الطبيب إن لينا لا تعتني بنفسها وإنها لا تأكل جيداً. ظلت لينا بعض الوقت في المستشفى، ثم انتقلت إلى مكان للرعاية البديلة المؤقتة ريثما تتعافى. شكلت الوقعة منعطفاً لستيفي، إنها بحاجة إلى إذن قانوني لتتولى شؤون أختها بالنيابة عنها. كخطوة أولى اتصلت ستيفي بالهيئة بشأن خياراتها. شرحت أنكات أن على ستيفي تقديم طلب وصاية على أختها، وقالت أنكات إنه إذا نجح طلبها وتم تعيينها كوصية على لينا، سيكون لستيفي الحق في اتخاذ قرارات شخصية ومتعلقة بأسلوب المعيشة بالنيابة عن لينا. تشمل القرارات الشخصية والمتعلقة بأسلوب المعيشة قرارات بشأن علاج لينا الطبي وعلاج أسنانها والمكان الذي تعيش فيه ونوع الخدمات التي تحتاج إليها. شرحت ممثلة الهيئة أنه لإصدار أمر وصاية يجب أن تتأكد الهيئة أن لينا لديها إعاقة تحول دون قدرتها على اتخاذ القرارات، أن الإعاقة تعني أنها لا تستطيع الاعتناء بنفسها بشكل صحيح، وأن هناك حاجة لتعيين وصي أو وصية على لينا. كذلك شرحت ممثلة الهيئة أنه لإصدار قرار بالإدارة المالية يجب أن تتأكد الهيئة أن لينا ليست قادرة على إدارة شؤونها المالية بنفسها، أن هناك حاجة لقيام شخص آخر بإدارة شؤونها المالية بالنيابة عنها، وأن إصدار مثل هذا القرار يصب في المصلحة العليا للينا. كجزء من عملية طلب الوصاية والإدارة المالية بخصوص لينا، تعين على ستيفي تقديم طلب رسمي إلى الهيئة، ومعنى ذلك أنه كان عليها ملء استمارة طلب وتقديم تقارير طبية عن صحة لينا البدنية والعقلية لاتخاذ قرار. عندما وصل الطلب إلى الهيئة، تعين على المسؤولين هناك أولاً تقييم المخاطر المتعلقة بلينا، وطرحوا الأسئلة التالية: ما الذي يمكن أن يحصل للينا إذا لم يتم تعيين وصية عليها؟
هل هناك أي خطر مباشر على لينا؟ عقدت جلسة سماع القضية في أحد مواقع عقد جلسات أنكات على مقربة من المركز الذي كانت تقيم فيه لينا لكي تتمكن من الحضور إلى الجلسة. حضرت ستيفي إلى الجلسة مع زوجها وأختها لينا. أخبرت ستيفي أعضاء الهيئة الثلاثة أنه تم تشخيص إصابة لينا بالاكتئاب عندما كانت في الخمسينيات من عمرها، وأنها منذ ذلك الحين لا تسمح لستيفي بزيارتها أبداً تقريباً، وأنها نادراً ما تتحدث معها عندما تتصل بها ستيفي هاتفياً. وقالت ستيفي إنه منذ حوالي 12 شهراً بدأت لينا تعاني من مشاكل في تذكر تناول الطعام أو أخذ أدويتها، واتخذت ستيفي ترتيبات لإحضار وجبات على العجلات للينا ولحضور عاملة رعاية لزيارتها في منزلها، لكن لينا لم تسمح لهم بالدخول إلى شقتها. وخلال الجلسة ذكر المرشد الاجتماعي والتر والطبيب إيزايا المتخصص في العمل مع المسنين الذين يعانون من مشاكل في الصحة العقلية أن لينا حسب رأيهما المهني مصابة بالخبل. ومن ناحيتها ذكرت سونيا وهي مرشدة الصحة العقلية في المجتمع أنها تعمل مع لينا منذ 5 سنوات، وأنها لاحظت أن لينا لم تعد قادرة على الاعتناء بنفسها ومنزلها. وقالت سونيا إنها لاحظت ذلك في السنة الماضية أكثر من أي وقت آخر، وإنها اضطرت إلى تذكير لينا بأخذ أدويتها وإعداد وجباتها والاستحمام. كذلك قالت سونيا إن لينا ترفض الآن أن تراها، وإنها لا تريد أن ترى طبيبها أيضاً. سألت الهيئة لينا عما إذا كانت تعتقد أنها بحاجة إلى شخص يساعدها على اتخاذ قرارات بشأن المكان الذي يجب أن تعيش فيه وبشأن أشياء أخرى في حياتها. أخبرت لينا الهيئة أنها تريد أن تذهب إلى البيت وأنها ليست بحاجة إلى أي مساعدة، لكن لينا لم تستطع أن تقول ما الذي ستفعله عندما تذهب إلى البيت. وعندما سألت الهيئة لينا عما إذا كانت تريد أن تساعدها أختها، كان رد لينا بالتأكيد لا. وقالت ستيفي إن لينا لا تقبل مساعدة من أي من أفراد العائلة. وفيما يتعلق بطلب ستيفي لتولي الإدارة المالية لأختها، أخبرت لينا الهيئة بوضوح أنها لا تريد مديرة مالية، وأنها قادرة على إدارة أمورها المالية بنفسها. وأخبرت لينا الهيئة عن حساب الادخار الخاص بها وعن ميزانيتها، كما قالت إنها تريد شراء شقة جديدة أقرب إلى الشاطئ، إلا أنه عندما طلبت عضو الهيئة معلومات أكثر عن خططها لم تستطع لينا أن تشرح كيف ستسعى للعثور على شقة جديدة، أو كيف تعرف أن ما ستدفعه لقاء الشقة التي ستشتريها سيعتبر سعراً جيداً، أو ما هي الأمور التي يجب القيام بها لبيع منزلها الحالي. كذلك لم تستطع لينا أن تخبر الهيئة عن الأشخاص الذين يجب أن تتحدث معهم فيما يتعلق بهذه الخطط، ولم يظهر أنها تدرك مدى صعوبة بيع شقتها وشراء شقة أخرى لوحدها بسبب مشاكلها الصحية. في اتخاذ قرارها بشأن أمر الوصاية، تعين على الهيئة دراسة المخاطر التي تتعرض لها لينا وموازنتها مع حقها في اتخاذ قراراتها بنفسها. قبل أن تستطيع الهيئة تعيين وصي خاص، يجب أن تقتنع بأن الوصي والشخص المعني يستطيعان العمل معاً بدون مشاكل، وأنه لا يوجد تضارب للمصالح، ويجب أن يكون الوصي مستعداً وقادراً على تولي هذا الدور. تستطيع الهيئة تعيين وصي عام لاتخاذ قرارات بالنيابة عن الشخص المصاب بإعاقة إذا لم يكن هناك أقارب أو أصدقاء له، أو إذا لم يكن من المناسب تعيين وصي خاص لأسباب أخرى. نظراً للإعاقات التي لدى لينا، قررت الهيئة أنه من الصعب أن تتخذ لينا القرارات وأن تتدبر أمورها بنفسها. وقررت الهيئة أن هناك حاجة لتعيين وصي، لأن لينا لا تسمح لستيفي بمساعدتها، وأن هناك حاجة لاتخاذ قرارات بالنيابة عن لينا قد تكون بعكس رغباتها، ولكنها ضرورية للمحافظة على سلامتها وصحتها بقدر الإمكان. وقد راعت الهيئة أن ستيفي لا تريد أن تكون وصية على لينا،
لأنها كانت تخشى أن يكون لذلك تأثير على علاقتها مع أختها، خاصة إذا اضطرت لاتخاذ قرارات لا توافق عليها لينا. وبما أنه لم يكن هناك شخص مناسب آخر، فإن الهيئة عينت الوصي العام لاتخاذ قرارات بشأن إسكان لينا واحتياجاتها الطبية ولعلاج أسنانها ولاحتياجات رعايتها الصحية الأخرى لمدة 12 شهراً. أخبرت الهيئة لينا أن بإمكانها استئناف القرار، فقالت لينا إنها ستفكر في الموضوع، لكنها ترضى بقيام شخص آخر غير أختها بالاعتناء بها. بعد ذلك جاء وقت قيام الهيئة باتخاذ قرار بشأن شؤون لينا المالية. لاتخاذ القرار الصحيح احتاجت الهيئة إلى أن تقتنع بأن لينا لا تستطيع تدبر شؤونها المالية، وأن هناك أشياء يجب تنفيذها بشأن أموالها وممتلكاتها، وأنه من الأفضل للينا أن يقوم شخص آخر بهذه الأشياء. كذلك كان على الهيئة أن تقرر ما إذا كانت ستيفي أفضل شخص لهذه المهمة. في حال تعيين ستيفي فإنه سيتم الإشراف عليها من جانب المؤتمن والوصي العام في نيو ساوث ويلز. وللهيئة أيضاً خيار تعيين المؤتمن والوصي العام في نيو ساوث ويلز لرعاية شؤون لينا المالية وممتلكاتها. قررت الهيئة أنه نتيجة وضع لينا الصحي فإنها غير قادرة على إدارة شؤونها المالية، لأنها لا تستطيع التخطيط للمستقبل أو اتخاذ قرارات بشأن معاشها وبشأن تلك الأشياء التي يجب تولي أمرها. كذلك قررت الهيئة أن من مصلحة لينا العليا إصدار أمر بشأن الإدارة المالية للتأكد من رعاية أمورها المالية. في الجلسة أخبرت لينا الهيئة أنها تفضل أن تقوم أختها بإدارة شؤونها المالية بدلاً من المؤتمن والوصي العام في نيو ساوث ويلز، وهكذا أصدرت الهيئة قراراً للإدارة المالية للينا بتعيين ستيفي مديرة لشؤون أختها. يستطيع معظم الأشخاص الذين لديهم إعاقات تمنعهم عن اتخاذ القرارات أن يتدبروا أمورهم بمساعدة من العائلة والأصدقاء ووكالات تقديم الخدمات، وهم بذلك لا يحتاجون إلى وصي أو مدير مالي. لكن إذا كنت تعتقد أن أحد الأقارب أو شخصاً آخر تقوم برعايته يحتاج إلى شخص آخر لاتخاذ قرارات شخصية وأخرى متعلقة بطريقة المعيشة، أو يحتاج إلى شخص لتولي إدارة شؤونه المالية، يمكنك التوجه إلى الموقع الإلكتروني www.ncat.nsw.gov.au للعثور على مزيد من المعلومات.